حسين أين يا قرة العين؟ زينب تندب حسين أين يا قرة العين؟ انظر يا إمام أصبى إلى الشام، انظر يا إمام أصبى إلى الشام. زينب تندب حسين أين يا قرة العين؟ زينب تندب حسين أين يا قرة العين؟ انظر يا إمام أصبى إلى الشام، انظر يا إمام أصبى إلى الشام. أخي قف هنيهة خذ الوديعة، خذ جواد المنية إلى الفجيعة. أخي قف هنيهة خذ الوديعة، خذ جواد المنية إلى الفجيعة. أشبال حيدارة نم ذبيحة من السهام، انظر يا إمام أصبى إلى الشام. زينب تندب حسين أين يا قرة العين؟ زينب تندب حسين أين يا قرة العين؟ انظر يا إمام أصبى إلى الشام، انظر يا إمام أصبى إلى الشام. يا ابن طه والمرتضى يا ابن البتول، انظر كيف تنتهك حرام الرسول. يا ابن طه والمرتضى يا ابن البتول، انظر كيف تنتهك حرام الرسول. زينب تحمي الأيتام تدفع كيد اللئام، انظر يا إمام أصبى إلى الشام. زينب تندب حسين أين يا قرة العين؟ زينب تندب حسين أين يا قرة العين؟ انظر يا إمام أصبى إلى الشام، انظر يا إمام أصبى إلى الشام. يا شيعة آل الرسول ابقوا الحسين، وجددوا البيعة للنهج والدين. يا شيعة آل الرسول ابقوا الحسين، وجددوا البيعة للنهج والدين. جددوا لطم الصدور قد جاء عهد الظهور.